السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا وصلتني العديد من التساؤلات من طرف بعض الإخوان المبتدئين في لغة ال PHP يسألون عن الطريقة الصحيحة لتثبيت برنامج الويب سيرفر للاشتغال أو للبدء بتطبيق ما تعلمه من لغة PHP. إذا ارتأيت اليوم إلى أن أقوم بشرح أو تبسيط طريقة تثبيت الويب سيرفر. أولا، قبل أن تقوم بتثبيت الويب سيرفر تحتاج إلى اتباع مجموعة من الخطوات وهي مشروحة في الانستالاسيون في ليكزيكوتابل الخاص بالويب سيرفر أثناء سوف أوريكم فيما بعد أين تم شرحها. إذا هذه الخطوات لخصتها في 4 خطوات. سوف تحتاج لتثبيت 5 باكتاجات أو ملفات بنسخ مختلفة مايكروسوفت فيزيوال ستوديو، وهي الفي سي 9 في سي 10 في سي 11 والفي سي 13 والفي سي 14. إذا بعد أن تقوم بتثبيت هذه الباكتاجات لا تبدأ بتثبيت الويب سيرفر إلا إذا قمت وتأكدت من أنك قمت بتثبيت هذه الباكتاجات. إذا بعد ذلك قم بفصل الاتصال بالإنترنت وإغلاق كافة البرامج التي يمكنها أن تتصل بالإنترنت، كل المتصفحات، سكايب إلى آخره. خطوة بسيطة. الخطوة الثالثة، قم بتثبيت الويب سيرفر داخل مجلد في الجدر، في جدر الديسك الخاص بك. مثلا إذا سوف نقوم بهذه الخطوة الآن مباشرة، إذا سوف نقوم بتثبيته مثلا في السي ويب سيرفر أو دي ويب سيرفر، لا تقوم بتثبيته في داخل البروجرام فايل بنسخة 32 بت أو 64 بت. إذا مثلا أنا سوف أقوم بتثبيته داخل السي. إذا هنا أدخل للكورس سي، أقوم بإنشاء ملف أو مجلد جديد نسميه مثلا وامب، هكذا بهذه الطريقة اونتري. إذا هذا هو الملف الذي سوف أثبت فيه الوامب سيرفر. إذا أردت أن تثبته في دي، تدخل إلى الدي، تنشئ ملف جديد تسميه ما شئت قم بتسجيل اسمه أثناء واختيار اسمه أثناء تثبيت الويب سيرفر. جيد جدا. إذا الخطوة الأخيرة، لا إذا كنت قد ثبت برنامج الويب سيرفر مسبقا وتريد تحديثه أو لم يشتغل معك النسخة الأولى وتريد تجديدها إلى آخره، قم باتباع الشرح المذكور في هذا الرابط وسوف تنجح إن شاء الله في تثبيته، لأن هذه الطريقة التي أشرحها لن تشتغل معك إذا قمت بتثبيت الويب سيرفر مسبقا أو أي نسخة من الويب سيرفر، وسواء اشتغلت معك أو لم تشتغل فهذا الشرح لا يفيدك. إذا إن شاء الله سوف نبدأ الآن في تثبيت في الخطوة الأولى، وهي تثبيت الباكتاجات الضرورية. إذا لدي الباكتاجات هنا الخاصة. إذا كما تلاحظ الباكتاجات التي سوف أشتغل بها هي 32 بت، رغم أن النظام الخاص بي كما ترى النظام الخاص بي هو 64 بت. إذا لتعرف ما هو النظام الخاص بك تذهب إلى الحاسوب سي، تضغط الرايت كليك بروبريتي، تظهر معنا هذه النافذة. إذا سيستم ديكسبلوطاسيون 64 بت، رغم أن النظام الخاص به هو 64 بت سوف نجرب تثبيت النسخة 32 بت وسوف تشتغل إن شاء الله. إذا نبدأ بتثبيت كل الباكتاجات. نبدأ مثلا بهذا الباكتاج، أنا قمت بتثبيته مسبقا. إذا سوف تضغط على وي، تنتظر ريباري أو رينستالي، لا يهم، ريباري سويفون. أنت لن تظهر معك ريباري إلا إذا كنت قد ثبته مسبقا. نذهب إلى 2010. إذا بعد أن ثبتنا 2018 2008 نذهب الآن سوف نثبت. إذا كذلك هذه النسخة قمت بتثبيتها مسبقا، غير باغي لا يهم، سويفون. مباشرة يتم تثبيتها. تيرميني. نذهب مثلا إلى 2012، دوبل كليك، جاكسبت، انستالي. إذا هذه النسخة لم أقم بتثبيتها. إذا لاحظ انستالاسيون انستالي ويشي. جيد. نذهب إلى 2013. أعتقد أن هذه النسخة هي ديجا انستالي، مضيف إلى انستالاسيون. لن أقوم. إذا غير باغي لا يهم، سوف أعيد تثبيتها. إذا لن غيوسي. إذا نذهب إلى النسخة الأخيرة أو الباكتاج الأخير وهو 2015. دوبل كليك كما ترى 2015 جاكسبت انستالي.
إيشيك دو لانستالاسيون لا يهم. إذا هذه النسخة ربما أعتقد أنها ربما مطابقة لآخر نسخة وهي 2013. إذا سوف نعيد البروغرام دانستالاسيون شيء، إذا نفس إنها مطابقة لنفس النسخة القديمة. جيد جدا. إذا لن نواجه أي مشاكل إن شاء الله بإذن الله. إذا الآن بعد أن نقوم بتثبيت الباكتاجات، الخطوة الثانية كنا سوف نقوم بفصل إذا إنزاع كابل الاتصال بالإنترنت أو قم بديزاكتيفي الويفي. جيد جدا. وقم بإغلاق كل المتصفحات. سوف نغلق المتصفح الذي أمامنا. إذا الآن المرحلة الأخيرة بعد أن قمنا بتثبيت الباكتاجات وإنشاء مجلد لاحتضان الوامب سيرفر، وكذلك إغلاق البرامج المرتبطة التي يمكنها أن ترتبط بالإنترنت أو ديزاكتيفي الويفي، نذهب إلى تثبيت الوامب سيرفر. إذا دبل كليك سوف أغلق هذه النافذة، ننتظر. إذا وي، نضغط على وي، ثم نختار اللغة وي، j'accepte, je comprends et j'accepte, suivant. إذا هنا كما ترى هذا هو الشرح، الطريقة الصحيحة لتثبيت الوامب سيرفر. إذا ذكرت بأن يجب علينا أن نقوم بتثبيت هذه الباكتاجات. ها هي الباكتاجات. إذا للباكتاج مايكروسوفت فيزيوال ستوديو في سي إلى آخره، هذه هي الباكتاجات 9 10 11 13 و 14 نفس الباكتاجات. الخطوة الثانية ننستالي با dans un version. إذا كانت لديك فيرسيون إذا يمكنك قراءة هذا للاستفادة أكثر، وهو إذا أو يمكنك تجاهله لأننا قمنا بذلك وشرحه وتلخيصه هنا. إذا اضغط فقط على سويفون هكذا. إذا كما ترى فقد تم اختيار الملف. إذا هذا هو الملف الذي أو المجلد الذي سوف نقوم بتثبيت الوامب سيرفر. إذا يمكنك أنت إذا قمت بتثبيته في الكورس دي أن تختار دي. أنا لقد أنشأته في السي، إذا سوف أختار سي وامب سيرفر. أين هو الوامب سيرفر؟ هذا هو الوامب سيرفر. أوكي. إذا سوف أمسح هذا. إذا يجب أن يكون الملف في الجدر. إذا لو أني تركته هكذا سوف يقوم بإنشاء ملف آخر داخل الوامب سيرفر، ونحن لا نريد هذا. إذا سوف تمسحه وتدع الملف الذي أنشأناه. جيد جدا. إذا نضغط على suivant. Le dossier déjà et souhaitez-vous installer dans ce dossier malgré tout. إنه يقول هنا بأن هذا الدوسي أو المجلد موجود مسبقا existe déjà. Souhaitez-vous installer dans ce dossier malgré tout. إذا سوف نقوم بتثبيته داخل هذا المجلد. نضغط هنا على suivant ثم انستالي. ننتظر إلى أن يتم تثبيت الويب سيرفر ونتمم الشرح. إذا ننتظر قليلا، سوف يستغرق بعض الوقت. إذا سوف أقوم بتقطيع الفيديو أو التصوير إلى أن يقترب من الانتهاء، ونبدأ في الشرح أو نتم الشرح. إذا كما ترى لقد تم الانتهاء من تثبيت البرنامج. إذا إذا يطلب مني اختيار لو نافيغاتور أو المتصفح par défaut الذي سوف نشتغل عليه. voulez-vous choisissez un autre navigateur. oui. إذا لا أحبذ الاشتغال على الانترنت اكسبلورر. إذا سوف أذهب لاختيار البرنامج أو المتصفح الذي سوف نشتغل عليه. إذا ندخل إلى البروجرام فايل، نبحث مثلا عن جوجل كروم أو الموزيلا. إذا جوجل كروم جيد جدا. إذا سوف نشتغل بالجوجل كروم. أين هو جوجل كروم؟ نختار أو نبحث عن جوجل كروم. إذا هذا هو جوجل كروم. إذا ابحث عن جوجل كروم أو ابحث عن الموزيلا. أين هو الموزيلا؟ ها هو موزيلا سيرفيس. نبدأ إلى اليوم. إذا سوف نعمل من الأفضل أن نستعمل الجوجل كروم رغم أنه لا يوجد أي اختلاف. إذا نضغط عليه ونختاره ونضغط عليه. voulez-vous choisissez un autre éditeur de texte déjà installé sur votre. إذا سوف نشتغل حاليا بالبلوك نوت. إذا أردت أن تشتغل مثلا بالنوت بلس بلس سوف تقوم باختياره. نقوم مثلا
إذا أبحث، سوف أرى هل يمكنني إيجاد، مثلا سوف أرى هل سوف أجد هذا النوت باد بلس بلس، فلنبحث عنه. سوف نبحث عنه. بروبريتي إذا يوجد في البروغرام فايل نوت باد، جيد جدا. بروغرام فايل، أين هي البروغرام فايل؟ 86 نوت باد، هذا هو الذي سوف نشتغل، المحرر الأكواد، محرر الذي سوف نشتغله. نختاره ثم نضغط على وي، ننتظر قليلا. إذا كما قلت سوف يستغرق بعض الوقت، سوف يكون الفيديو طويل قليلا، لكن إذا أردت أن تنجح في تثبيت الويب سيرفر يجب عليك أن تتبع الخطوات التي ذكرناها بالتفصيل. جيد جدا. إذا سوف نضغط الآن على suivant. Les informations suivantes sont importantes, veuillez les lire avant de continuer. إذا lancement de PHP-MyAdmin، إذا لدينا هنا مجموعة من المعلومات التي قال عنها بأنها جد مهمة. إذا كمبتدئ، أنت كمبتدئ ما عليك سوى أن تقوم بنسخها، تقوم بسيلكت كل هذه المعلومات، كل هذه التكست، تضغط على كنترول سي لكوبي، تذهب مثلا إلى المتصفح أي إلى أي إديتور، مثلا تقوم بكولي هذه ويمكنك الرجوع إليها رايت عندما تكون. إذا سوف أسجلها في البيرو، مثلا سوف أسجلها باسم انفورماسيون، مثلا info في البيرو. جيد جدا. إذا لقد قمت، إذا أردت الرجوع إليه سوف أجدها أمامي. إذا نضغط على سويفون ثم الترميني. إذا كما ترى لم يعطينا أي رسالة خطأ. وسوف نجرب الآن هل الويب سيرفر تم تشغيله بنجاح أم لا. إذا سوف هو الويب سيرفر. إذا تظهر لك أيقونة على سطح المكتب، دبل كليك ثم تضغط على وي. إذا كما ترى دائما ما يبدأ باللون الأحمر. انتظر قليلا، سوف يتحول من الأخضر إذا جيد إلى سوف يتحول إلى الأخضر. إذا الآن كما ترى لقد تم تثبيته بنجاح. إذا تضغط. إذا دائما عندما نريد الدخول إلى لوكال هوست نضغط لا نضغط الرايت كليك بالزر الأيسر الأيمن أو الأيسر، نضغط دائما بالزر الأيسر للماوس لوكال هوست. إذا سوف يفتح معنا اللوكال هوست. إذا سوف أقوم بإغلاق هذه. إذا لنرى هل سوف ننجح في الولوج إلى اللوكال هوست. فلننظر إلى هذه المعلومات التي قمنا بتسجيلها. ولونسمون utiliser mot de passe. Après installation, le nom vient par défaut root. جيد جدا. إذا يقول هنا le nom d'utilisateur أو اسم المستعمل الخاص بك par défaut سوف يكون هو root sans les لا تأخذ les خذ فقط root. جيد جدا. ماذا أيضا؟ il n'y a pas de mot de passe. لا يوجد هناك mot de passe، يعني ستدخل بالروت فقط، لكن أنت مجبر على لإدخال مود باس. سوف نشرحه فيما بعد طريقة إعداد أو مود باس للاشتغال. إذا كما ترى لقد تم تثبيت الويب سيرفر بنجاح. إذا للدخول مثلا إلى اللوكال هوست نضغط هنا لوكال هوست. إذا هذا هو اللوكال هوست.
PHP ماي ادمين. اذا سوف نحاول الدخول الى PHP ماي ادمين او لا باج دادمينستراتور. إذا ننتظر قليلا. إذا كما قال لنا سوف نكتب فقط root، إذا دون المود باس ثم execute وانتظر قليلا. إذا كما ترى هنيئا لك وهنيئا لنا، لقد قمنا بتثبيت برنامج ويب سيرفر بكل أريحية. إذا هنا تضغط لنا لداتابيز، سوف نشرح كل هذه الشاشة فيما بعد. إذا ما يهمنا هو أن هنا نقوم بإنشاء نوفو داتاباز، باز نوفو باز دوني أو قاعدة بيانات جديدة للاشتغال عليها وربطها مع ماي SQL أو المشروع الخاص بنا. إذا سوف نرى هذا في حلقات قادمة إن شاء الله. إذا إلى هنا أتمنى أن تكون قد استفدت من هذا الشرح، وأتمنى كذلك أن توفق في تثبيت الويب سيرفر، وإلى فيديو آخر إن شاء الله.